عيب سريع في ايفون اكس ار. الجهاز ده كان جاي فاصل باور خالص، ما بيفتحش تقيس دوائر الباور كلها، ما فيهاش اي قفله تقيس اي حاجه بتسخن، اي جن ازرق، ما فيش اي حاجه بتسخن ولا في اي دايره من دوائر الباور الاساسيه كان فيها شورت. توصله على الباور سبلاي كان قاري 0.05 لما بتضغط على زرار الباور وتفضل دايس عشان الجهاز يفتح او يشتغل. طبعا بدات اني انا اقيس وفتحت المخطط، اكتشفت اثناء عمليه القياس ان عندي المكون ده اللي هو حوالين اي سي الشحن. يعني انا بدات اقيس الدنيا هنا حوالين اي سي الشحن، لقيت المكونين دول فيهم شورت. طبعا المكونين دول مفروض من ناحيه لايف ومن ناحيه ارضي، لقيت الدايره دي من هنا ومن هنا بتقيس ارضي. بدات اني انا اتتبع خط سير النقط دي. طبعا شلت المكونين دول من مكانهم على اعتبار ان القفله ممكن تكون منهم وقست، ولكن مفيش فايده. اثناء عمليه التتبع خدت بعضي ورحت على الناحيه التانيه من البورده، لقيت ان الخطين دول او الخط ده بمعنى اصح موصل عندي هنا، ونفس البوينت دي او نفس الرجل دي مفروض ان هي ليها تراك تحت اي سي الاوديو الصغير. التراك ده واصل هنا تحت اي سي الاوديو، ومفروض ان هو دي قرايته. فطبعا لما لقيته عامل شورت مع الارضي، فكيت اي سي الاوديو من مكانه خالص. بعد ما فكيت اي سي الاوديو لقيت ان الشورت ده راح والجهاز فتح زي ما احنا شفنا. طبعا اكيد هنحتاج ان احنا نغير اي سي الاوديو ده، سواء كان من تليفون مستعمل هنفكه وهنشبلن، او هنجيب الاي سي جديد ايا كان، عشان خاطر نكمل الدنيا على كده.